بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. الزغبين مفروشات متواجدين في ولاية سطيف، عندنا محل في لاندريوني ومحل آخر في بوعروة. الآن رانا متواجدين في بوعروة، الساعة تشير إلى 11 ليلا. بسم الله على بركة الله، رانا على قدم وساق. خوتنا دخلتنا السلعة اللي تحبوها، طلعوا معنا ال partage ال maximum، طاقيو صحاباتكم منا من هيه، اجبد اعطيه. جات سلعة اللي تحبوها، جات سلعه مش normal. نجيب اروح على بركة الله، بدا وري لهم. دخلتنا ال tapis تاع ال défaut اللي فيها ديفوات خفاف برك، اللي تجي في النيلو، الكبيرة تاعها 250 والصغيرة تاعها 200 فقط. ارواحوا سوال خوتكم راهم على قدم وساق، الله يبارك. ها السلام عليكم. السلام. الكبيرة 250 تاع الصالو وتاع chambre 200 mille فقط، فيها ديفوات خفاف، فيها روتوشات خفاف، l'essentiel اي كاينه متوفرة. اطرح لهم الكبيرة، جيب لي حبات صغار مصطفى. هذه الكبيرة 250 الف خاوتنا، 250 تاع كل يوم سلعه لو زيد حبوها. هذه غدوه متوفرة في المحلات الاثنين، غدوه متوفرة في المحلات في الاثنين، و prix imbattable خاوتنا، imbattable incroyable mais c'est vrai. هذه sans défaut هذه. الله يبارك خاوتنا، 250 الكبيرة، 250 250. partage ال maximum، واللي ما يقدرش يبارطاجي وحاب ينعت العفسة هذه لصاحبه، والله يدير لها واش يدير لها نجيبه. اللي ما يبارطاجيش وحاب عيط له في التليفون، قول له جيب الزغبي الزرابه تاع 200 و 200، خاطر ماكش تسقسيونا عليهم بزاف هذو تاع ال défaut. هذه 200 الف خاوتنا، 200 فقط. باطل باطل باطل، prix ارض ارض. سومه طرية باذن الرحمن، عندنا اسعار imbattable. ها ديفوات ديفوات اختي، هام خفاف باك، روتوشات خفاف وكاين ديفوات، ça dépend. ها كي من هذه شغل القطيفه تاعها مش لاصقه bien برك، هذا مكان 200 mille ديفوات خفاف، 200 الف. ها l'essentiel 200 فقط، صغيرة ب 200 والكبيرة ب 250 تاع الصالو. واسمو اليوم يقراو رايحين يديروا الامتحانات، ربي يوفقهم ان شاء الله. جماعة ال BEM ما اقراو لنا مليحة BEM ان شاء الله في المستقبل. ان شاء الله. ومن بعد نفرشوا لكم الزرابه، يجيو صحابكم من يلقاو الصالو مزرقط. بعد ساهل، نتوما قراو برك وحنا مش مشكل، نريقلو لكم الصالو والشومبرا، بضاعة علينا على عمكم الزغبي، ما تحيروش كاع. نتوما قراو لنا مليح برك، ربي يوفقكم ان شاء الله. ان شاء الله كاع 20 sur 20 ولاش قال نجيب. بصح الثاني والثالث شكون يجي كيدير 20 sur 20؟ l'essentiel ربي يوفقكم ان شاء الله، ان شاء الله كاع 20 sur 20. ها شوفوا الله يبارك، rose l'essentiel 200 mille، antidérapant anti-tache، فيها ديفوات خفاف. الصغيرة 200 الف والكبيرة تاعها قد قلنا 250. زيد تاع حبات كبار نجيب. ها شوف، ها كي من هذه هاو ال défaut تاعها. ها بصح تبان شغل d'origine خي، دوكا العفسة كيما هكذا سراول مقطعين زرابه مقطعين. الله واش قال قول نجيب يا اخي، في السروال جين دنيا مقطعه، في الزرابه ذني نظرة la mode. ها كي من هذه، ها فيها ضربات بال jaune برك، 250 فقط. نجيبها كوني تندور الزربيه المقطعة la mode هذه تولي دير زوج منين، نشريوها 200 نبيعوها بزوج منين. واش هذا واش كاين سلعه نجيب؟ كاين الجيرزي 90 ثاني، 90 جيب piqué jersey jersey، قول له piqué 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 بلاصة ونص و piqué deux places. خاوتنا دخلنا ثاني الجيرزي، الجيرزي دخل في ال deux places، ماطله متر وستين على مترتين، وكاين تاع بلاصة العرض تاعو 90000. العرض تاعو 90، قلت لهم العرض تاعو 90000. الله غالب يعدي ودايخ شوية. الله غالب. اديونا خاوتنا التوفيق، رانا خدامين 22 ساعة اليوم نجيب. اسمع شنو يخدموا 18 والعرب ب8، حنا les Américains وقيل 22 ساعة. صح معليش تستاهلوا خاوتنا كل خير باذن الرحمن، نديرو لكم اسعار معليش نتعبوا. l'essentiel بيع ما تخلي اسمك يضيع. دوك نجيبوا لهم بيع ما تخلي اسمك يضيع. انا جبنا المقص دوك نفريو لكم في هذه بربي ان شاء الله. l'essentiel ال jersey تاع الماطله تاع deux places او دخل. من المليح، قطيفة ومقلب برك. دوك نفتحوه ونفهمكم فيه. وكاين كيفو تاع بلاصه، قول له يعطيك béquet تاع بلاصة وفي l'avant. هذا fort fort خاوتنا، هذا شباب بزاف الله يبارك. السلعة هذا وين طابت؟ يا فتح يا رزاق، بسم الله على بركة الله. افتح، ها jersey شباب، ها يخيط لنا فيه واحد من les anciens في ال jersey. الله يبارك. ها l'avant خلاص، قول له تشبك l'avant، جيب لنا béquet ورواه. افتح لهم، افتح لهم، افتح لخاوتك. وكي تجيو مصطفى نتهلا فيهم. ومن بعد اطلق لهم شوية فوطوات واكتب لهم الكتابة الحلوة هذه العطيره. كاتب كبير مصطفى. شوفوا الله يبارك خاوتنا، ها جي في القطيفه شباب، هذا يدير 80 في ال deux places. وكاين تاع ال matelas 90، كاين ال matelas 90 انا جبناه. زيد حلهم هذا، قلبوا 80، نحي لهم 5000، يستاهلوا كل خير. ليل ليل نقص لهم مساكن، يشوفوك في الليل باطل والله. اي والله كاين حتى اللي ناض على جال ال live، هم طالعين 160، بصح ما عليش فيها بركه. الله يجعل بركه. كون كل واحد يدي jersey fort. وارواحوا خاوتنا، ما كانش مشكل، ارواحوا ليش ما تشريوش علينا، ديروا لنا ال mouvement برك وروحوا، ما كانش كاع problème. المهم l'essentiel حركة وخلاص. قال لك بيع ما تخلي اسمك يضيع، l'essentiel. ها ثاني خاوتنا دخلنا هذا 90، هذا يدير 35,000 تاع ال matelas 90 jersey. ها l'essentiel واش نجيبو جديد نوريو لكم. ها دخلوا deux articles جدد انا وريناهم لكم. l'essentiel خاوتنا، شكرا على حسن المتابعة والاصغاء، دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.